أصحاب النبي إلى ضياء الكوكب، إلى رحاب النبي، إلى ضياء الكوكب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أول شيء عذرا على التصوير، هذا التصوير ما بانش واضح، كانت الكاميرا ما متقابلاش مع ال sac وكنت كنصور وحدي. المهم هذا ال sac sacoche كبير كيتطوى، شدوا sacoche كبير كيتطوى، à part الباليزات اللي غادي ديرهم طووه ديروه لداخل وسط الباليزه ديالكم الكبيرة وفرشوه لها باش تحطوا داكشي اللي غادي نقول لكم دابا. هذا اول شيء، هذا خاصكم تدوه معاكم باش توزنوا. هذا في الاخر ملي غادي تبغيو ترجعوا ان شاء الله، منين تكملوا المناسك ديال العمرة وترجعوا تكملوا كلشي وتشوفوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وتشوفوا الكعبة وتدوزوا عمرتكم، غادي ترجعوا غادي تحتاجوا داك الاسبوع الاخير كلشي كيعبر، ما غاديش تلقاي العبار، حتى داك العبار اللي كيعبروا في l'hôtel كاينين واحد الميزانات ماشي مضبوطين. شدي ميزانك وحدك يكون مضبوط، ماشي مشكل. دوك الناس اللي معاك الغرفة غادي تسمو هادو ما احتاجينا لهمش، هادو بلا ما تصدعوش راسكم. الا كان كاع لقيتو ال prise اللي هذا كيقولوا prise américaine، عندنا هنا داك ال prise ديال المغرب العادي ديال العادي. بالنسبة لهذاك ال prise الا غادي تشريوه تما كاع الا اضطريتو ما لقيتوش، لانهم دايرين بجوج المحولين، دايرين ديال المغرب ودايرين ديال السعودية دوك اللي تاع امريكا. بالنسبة لهذاك اللي وريتكم ال rallonge، ضروري ال rallonge ديال الضوء تدوها معاكم. هذا كذلك ال réchaud ديال اللي غادي تعمروا فيه اتاي ولا القهوة ولا اي قويميله صغيرة بغيتو ديبانو بها، المهم ضروري هذاك ال réchaud. بالنسبة لهاد الاواني ديال البلاستيك اللي ها هما على شكل اسمو، انا ديت غير جوج على حسابي انا والزوج ديالي، واخا كان هو مع الرجال وانا كنت مع النساء، ولكن دو مع بانيو صغيور راه غتخشوا في الباليزه غادي كلشي يتجمع. بانيو صغير، زليفات، هذا زجيره باش تزرقوا، حنا كنزرقوا هذيك الجيرة الكبيرة كنزرقوا مثلا نيدو مع الكوفيه باش نتبردوا. جفنا، بانيو صغيور هذاك اللي كيتهز، هذوك كيتباعوا عند ماني 5 دراهم، ديه واحد باش تغسلي فيه الملابس ديالك. انا كنعيف كاين اللي كيغسل في لافابو، كاينين لافابوات زينين تما لان اوطيل 5 نجوم وهاي وكلشي، ولكن انا ما نبغيش نغسل في لافابو الباسي. داير البانيو ديالي كنغسل مسايلي في الباسي فيه. بالنسبة لهاد التقاشر ما تشدوهمش، شدوا الا كنتو غتشدوهم كاينين وحدين تما في مكة ولا في المدينة راه خفاف. انا غير شريتهم غلاض، نتوما شروهم رقاق، الا لقيتو فيهم ديك الكومة شروهم خفاف ورقاق ماشي مهمين، راه تقشيره عادية راه غدوزي بها الطواف. فعلا السعي اللي كتعبوا فيه بزاف اكثر من الطواف، لان السعي فيه واحد في السعي كتعبوا فيه بزاف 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 كتعبوا في السعي. هذا بالنسبة لهذا ال pack ديال الادوية ضروري غادي تشريو شي، سيروا نتوما عند مالين البال راه كيكونوا عندهم واحد البزيطيمات زوينين، وشريو حتى هذاك الكيس ديال 5 دراهم ها هو اللي شفتوه بحال ديال الحمام، ديروا فيه الكيوسه ديال الصابون، شريو نتوما اللي فيه الصابون اللي فيه الكيوسه فيه ديك الماكينة ديال الحسانه، الماكينة المقص وداك الشيء، وديروا هذا فيه الادوية، الباندا اللي كتوجعوا رجلو ولا شي حاجة، الباندات كلشي، الادوية الدو ديال الحمى ديال السخانه ديال الاسهال ديال الامساك ديال كلشي، ما تنساو حتى شي حاجة. الدو هادو ديال القطن هاني وريتهم لكم هنا ديال القطن، ديال سمو، هذا feutre ديتو معايا انا، عرفت تقالعوه معايا الناس في الاخر باش كتكتبوا على البيدوات ديالكم ديال الماء زمزم، تكتبوا داكشي اللي كتكتبوا المعلومات وسميت الرحلة، تكتبوا عليه، تكتبوا سمو، وعلى حتى الباليزه ديالكم كتبوا على الباليزه، واخا تعود ميكا بلاستيك توب، كتبوا على الباليزه السمية ديالك ونمره تليفونك، لا قدر الله توضر، لا قدر الله توصل الرحلة والشنطه ديالك ما وصلوش في نفس الوقت. بالنسبة لهذا شفتوني اللي صورت دابا، المهم، بالنسبة للعطور ديو غير هذاك ديال السمو والزيت زيت باش ما ينشف، وفازلين باش ما تنشفوش، وفازلين. هادو سمو انا بغيتكم تشدوا نعايل médical، الميكا بلاستيك médical خفاف. شوفوا هادو راه ديرهم للدوش، راه نقيين، الدوشات ديالهم نقيين، شوفوا ديرهم الدوش تمشوا بهم في الشارع. انا ما كيتستعملت حتى شي سبادري، ما نكذبش عليكم، ما بلا ما تقلوا على راسكم، بلا ما تزيروا راسكم بالسبادريات. تعود نعاله بلاستيك راه ولاو 16 مية، الميكا حتى هي راه ولات شي حاجة ساويه. نشد نعاله بلاستيك. Médicale زوينة نمشي بها. ملي كتوصلي عند الحرم اللي غتمشي غديريها في ميكا بلاستيك وكتخشيها في ال sac à dos ديالك ديال ظهرك. هادو اللي قلت لكم ديال الحسانه، هاد ال pack ديال الحسانه وهاد الشيء كامل، وديال المقص الضفار وديال المقص اللي غادي ديري به التحلل من العمره. ملي كتكملي عمرتك ضروري تقطعي واحد شوية من الشعر، المشطه، كلشي، la brosse، كلشي داكشي وجدوه. هذه السجادة ديتها معايا هنايا، اصلا كلشي ديتو مضوبل على حسابي انا، على حساب الزوج ديالي. بالنسبة المصحف ديه معاك هكا باش تقرايه في الطيارة ملي تكونوا ماشيين ان شاء الله بحول الله. التسبيح تسبحي به، وحتى يمهم صغيور كيكونوا كيسميتو مشيت جبتو انا من البحر صغيورين غير اسمو باش تسبحي بها. ديو معاكم شي شيفونات، دو papier Kleenex، دو شيفونات هكا بحال هكا تبردوا بهم ملي تحسوا ديك الحراره. خويو عليهم شوية ديال الماء زمزم ولا اي ما عندكم، حطوهم على وجهكم تبردوا بهم. عندهم واحد الجو سبحان الله جاف ما شاء الله، جوهم صحي. ولكن احنا ما كان هادو فصلتهم انا غادي نقول لكم واحد الحاجة، فصلوا نتوما، غادي نقول لكم واحد الحاجة بلا ما تدوا العبايات بلا ما والو، غتفصلوا على شكل جلابه. الناس الداخليات اللي كيلبسوا الجلالب، جلابه تعود من دوك الواسعات اللي كتمون فيهم بحال مسخرة، وزيف فوق شعرها مستور، غتدي الشال ديالها فوق راسها مستور بحال كيف كتكون ماشية. غير من الاحسن تكون واسعة شي شوية على حساب كاينين العلايات اللي كيكونوا غلاضات ولا شي. صافي هادوك وحدهم ديروا بهم العمرة، تخرجي بهم تقداي، تخرجي تسخري، تقعدي في la réception في l'hôtel كنتي بغيتي تشدي الويفي. المهم وراه عندك بيجاماتك ديال الغرفة ديالك العاديين، ما شايفك حد داخل البيجامات عاديين، واخا تبقاي تلبسيها جوج تبدلي بهم. ما تجدوش معاكم كاع شي حاجة غليظة بالنسبة للناس اللي ماشيين في هذا الوقت ولا حتى في الوقت اللي سابق شعبان، في شهر وجوج، شهر واحد، شهر جوج، راه دافي الحال. دو شي ملح فيها كتبردوا بها. بالنسبة لنا حنا الصحراويين كندو الملاح في غير لا السكر تبردي بها هكا بغيتي تسخري ولا شي حاجة. بالنسبة للسمو دو هادو كيف قلت لكم غير تيشورتات باردين مقطنين، ما تكثروش عليكم اللباس. راه غادي نقول لكم واحد الحاجة، شتي هادشي كامل اللي كتشوفوا راه معظمه بحال دابا الدراعه، بيرميدات، الملابس الداخلية ديالكم، جوج صافي، جوج من الحاجة، جوج من الحاجة باش ما تثقلوا عليكم، لان ها هي المشكلة اللي لقينا حنايا. غادي تحتاجوا، غادي تبغيو تشريو الهدايا، غادي تبغيو تشريو شي حاجة في الاخر، غادي سميتو غتلقاو راسكم stock. الباليزه خاصها ما تفوتش 24 كيلو، حنا زدنا هذاك الكيلو ومعليش. دو معكم هذا الشابو باش تدرقوا على الشمس. ما استعملتوش كاع في كلتا الحالات، في كلتا الاحوال ما استعملتوش، قليل الحمد لله. كان سبحان الله كتحسي انه بيجامه بغيتي تسدوها بحال هذه بيجامه غليظة على اساس انه كيقولوا بعض كتكوني ناعسه في الغرفة كاين ال climatiseur كلشي، ولكن حنا ريقلنا نتوما ريقلوا ال climatiseur، كتحسي عنك بحال قاعدة بحال دابا جونا هذا العادي كتقبليه. ريغلي ال climatiseur، ما تحتاجي لها البيجامه ولا ال cape ولا حتى شي حاجة. هاد ال cape مثلا ديتي غير لا قدر الا كتب مولانا مشيتي للحرم لداخل مسجد الحرام وكنتي قاعدة قريبه ال climatiseur، عندهم تما واحد البرادات ما قديش عمري دخلت لها. انا صليت في المسجد الحرام لداخل، كنكون حدا الكعبة مباشرة، حدا الكعبة في داك من هالهوا للسما كتشوفي الضو كاينه ضليلات، ولا في المسجد الحرام فوق الكعبة لهيه الفوق الدروج زعما السطح ديال الكعبة، ولا على برا المسجد الحرام داك الداخل كاين واحد الكليماتيزورات باردين ما يستحملهمش شي واحد. انا عندي برد الراس وما نستحملهمش. دو معاكم هاد les kits الا باش ما ديروا الناس اللي كنتو كتكلموا بغيتو تسمعوا شي واحد. دو هذا قلت لكم كلينيكس، دو انا ديت هاد العشوب مثلا اليانسون، هذا شوية ديال سمو، وديت شوية ديال العطريه وكلشي باش نسم هكا، ديال السكنجبير ديال سميتو. الا احتاجيت على حساب شي عشوب ولا شي حاجة تعرفي كتكون واحد الحالة ديال واحد الفيروس يتحرك بحال هكا ولا شي حاجة. ديت تاي هاد النوع ديال تاي ديتو معايا زوين، ديتو معايا ما شحال كيلو يمكن نفرق ولا لا 2 كيلو يمكن نفرقين. ديت سليلو، ديت المكسرات. حنا راه ما دينا طياب، هنقول لك واحد الحاجة، ما ديناش طياب شي حاجة زعما نطيبوها ما ديناهاش من غير نيدو. ديت نيدو حليب يعني حليب مجفف، وديت هاد المكسرات السليلو، وديت المكسرات اللوز وال pistache والزبيب باش تقاوت معاهم. تقريبا هذا هو اللي سحرنا به الليلة الاولى في العمرة. وفين تسحرنا وسط عند الطواف. الطواف اذن علينا الفجر، قبل ما ياذن علينا الفجر هذا هو سحورنا بشوية ديال المكسرات. وسبحان الله ما زمزم كتشبعي، راه تشبعوا بما زمزم. ما تفكروش اللوكيل، غنقول لكم واحد الحاجة، الناس اللي كاع صايمين ما تفكروش اللوكيل. ديت انا قلت لك هذا نيدو، وديت هذا الكوفيه، كوفيو دوها الناس سواء اللي في الداخل هنايا راه غادي تعتقكم، زرقوها في هذيك الجيرة اللي قلت لكم، زرقوها بردوا بها بشوية من السكر والماء ونيدو وكوفيه. كتعرفوا كوفيو راه كاين اللي كيشربها هو زوينة، هي راه كتحيد داك الحمان. ردوا البال الفيروسات، ديروا الكمامات ديالكم الا كنتو سميتو، راه كيجي واخا ما يكونش الفيروس كاع سميتو. ديو السكوتش معاكم، ديو سكوتش راه غادي تحتاجوه، دوه بالعرام. سكوتشو هاد القراعي، ديت انا شوية زيت البلديه، سكوتشو القراعي ديال الصابون ديال الزيت ديال كلشي. المهم غير سكوتشو نتوما الحاجة المسائل اللي غتدون، لان كلشي هادشي غتخوه وتجيو خاويين. نتوما غتفكروا شنو اللي غادي تخل، خاص الباليزات يبقاو خاويين منين تكملوا صافي كملت العمرة راه يعني هادشي كامل خاصو ما يبقاش. شكون اللي غادي يبقى؟ داكشي غتجيو ديو السلوفان، اصلا غتشريو السلوفان هي راه غتحتاجوا له، بغيتو تديو بالكمية ديو بالكمية على اساس الباليز كيكونوا خاويين. ها هو الصابون انا دايرة معايا سائل، كدايره هذا الاحمر ودايره هذا الابيض، باش صبنوا لباسكم. صبنت به الحقيقة اللباس، وصبنت به بحال العبايات هذاك الشيء اللي الفوق وداك الشيء، وصبنت به وغسلت به الماعن. هذا الصابون دو نتوما قلت لكم السلوفان بالكمية، لان غادي تحتاجوا له فاش تغلفوا البالز ضروري. وحاجه وحده، غلفوا البالز ديالكم قبل ما تمشوا في المطار، حاجة وحده. بالنسبة لهادو ديال قلت لكم هادو الزيوت وهاد القراعي وهاد الشيء، وغلفوا خشوهم وسط اللباس، خشوهم وسط اللباس. بالنسبة لهاد الفوطات، فوطه وحده اللي ممكن يدي معاها الوحدة، انا غير كنسميتو هاد القريعه مثلا غديتها هي انا معايا، الا احتاجيتي تعمريها بشي حاجة تبقاي ترشيها على وجهك، شوية ديال الماء تبردي بيه على وجهك. بالنسبة للفرشيطه والمعلقه كلشي انا درت لهم سكوتش هكا بحال هكا، غبروهم وسط اللباس. حاولوا، سمحوا لي كنزرب في الفيديو ولكن اضطريت نزرب لان مزربه الفيديو، خاصني نوصل لكم المعلومة قبل ما تمشي يدوز هذاك الفيديو. غبروهم وسط اللباس، راه دوزوهم في الباليزه الكبيرة اللي غتدو هذا الشيء في الباليزه اللي غتمشي مع الطيارة في ال bagage، ماشي الباليزه اللي غتطلعيها انت معاك للطياره حدا رجليك. فرق اصلا ما غاديش ديرها حدا رجليك، راه غادي يديروها لك تما الفوق في داك البلاكارات شنو، ولكن الباليزه اللي غتمشي مع ال bagage هي اللي ديري فيها هاد الشيء. الزيوت اللي قلت لكم، هاد اي حاجة درتيها في قريعه، درتي confiture، درتي عسل، دو معاكم فكرتيني العسل الحر، دو معاكم الدسم هذا ديال الماعز الا بغيتو سميتو باش تنخروا به، باخاطر كتوقع شي حالات ولا جفاف في الحلق ولا شي حاجة. هادو قلت لكم خزنوهم، راه يدوزو لكم في الباليزه الكبيرة اللي غادي تمشي مع ال bagage ديال الطيارة. هادو الحقيقة ما احتاجينا لهمش، حنا كنا كنشرو في الدوش، كاينين واحد سميتو العلاقات كنا كنشرو عندنا، جينا البيت ديالنا مع الغرفة ديالنا جات على الواجهة ديال الشرجم كبير كنطلعوا عليه الحاشية ديال الشرجم، كاين واحد شراجم كبار عراض عندهم دوك اللي كتفتحوا بحال هكا جاج كبير، وكنسن هذا الاحرام ديال الرجالة. شرو الاحرام راه ما غاليش، رخيص، حاولوا تشروه ماركة زينة متوسطه، كاينه الغليظة وكاينه الرقيقة وكاينه المتوسطة. شدوا نتوما المتوسطة وشدوا له الصمطه ديالو باش يزيروا بها الرجالة الحزام ديالهم، باش كيزيروا بها داك الشماغ، داك الاحرام اللي كيحربوا به. هذه هي الصمطه ديالو. كاينين انواع وكاينين موديلات، كاينين في اي مدينة هنايا سبحان الله كلشي تشريه من هنايا، ولكن من الاحسن تشري كلشي كاين لهيه. وعلى فكرة غير حنا اصلا عملتنا ناقصه على عملتهم، ما هو راه كيف كيف، راه هما بالنسبة لهم راه شراو سمو، احنا عندهم 3 دراهم. ها هما جبت انا تيمومات اللي قلت لكم من البحر باش تيمي في وقت في الطيارة ولا اسمو ضريتي تيمي. المهم ان شاء الله تستافدوا من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.